عاد الحماس من جديد فوق الميدان وبالمدرجات كذلك. وهذه احنا نعرفوا كاع الانصار تاع بولوغين، ناس شبان والناس يعرفوا يفرحوا الناس وتكون هذيك l'ambiance. هذه هنا كما قلت toujours، هنا التاليف والاداء، وانت تقول عبد الوهاب راه واجد ولحن، هنا مواجدين كل كان على هذه. 15 دقيقة.